فكرتِ قبل كده في تغيير حاجة في حياتِك، سواء كان في شغلِك، في حياتِك الشخصية، أو حتى في الطريقة اللي أنتِ بتفكّري بيها؟ لكن في كل مرّة الخوف من الفشل دايمًا بيوقّفِك مكانِك. الخوف من الفشل مش غريب على أي حد، الخوف من الفشل ممكن يخلّينا إن إحنا نفضل واقفين في مكاننا وما نعرفش نعمل أي حاجة. فكلنا بيعدّي علينا لحظات إن إحنا بنخاف من حاجات مجهولة وما بنبقاش عارفين مصدرها إيه. لكن يمكن يكون الفيديو ده طلع لِك دلوقتي عشان يقول لِك إن الخوف من الفشل مش هو النهاية، وإن إحنا ممكن يبقى عندنا فرصة إن إحنا نقدر إن إحنا نبدأ تاني من جديد، لمّا يكون عندنا الثقة في نفسنا إن إحنا نقدر نبدأ من جديد، لمّا يكون عندنا الثقة في نفسنا إن إحنا هنفشل وهنقع وهنحاول إن إحنا نقوم تاني. أنا عارفة إن أنا عشان أتخلّص من مخاوفي القديمة ده مش حاجة سهلة، وعارفة إن القرار في البداية إن أنا آخده عشان يخلّصني من مخاوفي القديمة ده بيكون أصعب، ولكن أنا عارفة إن أنتِ قوية وإن أنتِ هتقدري، وإن أنتِ هتحاولي إن أنتِ تلاقي طريقِك عشان تخلصي من الفشل اللي مسيطر عليكِ ومخلّيكِ إن أنتِ مش قادرة إنِّك تعملي أي حاجة. وخلّيني أقول لِك إن جلسات العلاج النفسي من أكتر الحاجات اللي هتساعدِك إنِّك تقدري تاخدي خطوات جريئة في حياتِك، وإن أنتِ يكون عندِك سرعة في اتخاذ القرار بدون توتر، وفي نفس الوقت أكون باقدر آخد قراراتي بشكل سهل من غير ما أحس إن أنا ندمانة على حاجات كتير في حياتي. لو أنتِ خايفة إنِّك تاخدي خطوة العلاج النفسي، راجعي تفكيرِك من تاني. الخوف من الفشل مش هو النهاية، الفشل دايمًا بيكون بداية لحاجات تانية أحسن وأكبر بكتير ما إحنا كنا متخيلين. لو حاسة إن أنتِ فعلًا تستحقي إنِّك تاخدي دعم أكبر في حياتِك، احجزي جلستِك النفسية الأونلاين دلوقتي، وما تنسيش هتلاقي لينك الحجز موجود في البايو.